السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه شنو هي؟ والله الا تميت جاي عندنا واحد الشغيل كنصايبو ليه، فهمتي، في هذيك البلاصة بعيدة ما تبانش لكم. واحد السيد وعيط لي من ليه. هي واحد الظاهرة ولات مؤخرا هنا في الملالية، خاصة الفلاحة وداكشي. ماشي شي ما سمعوش الفلاحة، تقول الفلاحة كبار، غير الفلاحة صغار، يعني مجيرين الوقت وداكشي. وكاين بزاف ديال السرقة هاد الأيام هادي، كثرات بزاف في الملالية. يعني الصراحة فهمتي، ولا خاص يتخاد مع شي إجراء، ولا شوية ديال السيبة، ولا شوية ديال المشاكل. الناس فهمتي، دابا كاين اللي مسلف، مكلف على راسو باش يدير واحد الطاقة، باش المهم فهمتي. عرفت شنو هي؟ ملي كتقتل الفلاح راه كتقتل، راه كيفاش غادي نقول لك، الفلاح مسكين غير كيجي راسو شي حاجة كتغطي على الأخرى. راه لا إله إلا الله محمد رسول الله. تما كما كتشوفوا الدنيا كيف دايرة، اللي عنده عا واحد البقيع، واحد البليده الصحراء، فهمتي، كيحاول يروج بها راسو، منها يوجد لك حتى المواد الغذائية اللي تقدر تحتاج. ومساكن تكرفصوا ديال بصح، تعرضوا للسرقه. المهم تقريبا شي 3 الحالات ولا ما عرفتش حالات هنا في هاد السيمانة هادي في الملاليه هادي، كانوا تخونوا لي شي حوايج ديال الطاقة. راه السيد عندي مسكين ركب الكاميرا، راه ما تشوفوا ولا ما تشوفوش. واحد السيد اللي راه تخونوا لي خلا شي ديال القمح ولا شي، يعني ولا لا الصراحة عيب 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 عيب، اش نقدر نقول.